السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي، اللي داخل المغرب واللي خارج المغرب. نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي باحسن الاحوال. عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والهنا وباش ما تمنيتوا يا ربي. واللي مريض الله يشافيه ويعافيه يا ربي، الشفاء العاجل ان شاء الله. واللي مات الله يرحمه ويوسع عليه، الله يسكنه في فسيح جناته ان شاء الله يا ربي. الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله من حيث لا تحتسبون، والله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. ايوا كي دايرين؟ كي دوزتوا رمضان؟ كي دوزتوا العيد؟ كلشي تسالى ما شاء الله. الله يجعل كلشي من مغفرة الذنوب ان شاء الله يا ربي. الله يحقق لكم الامنيات ديالكم ان شاء الله. المهم هنايا بغيت نشارك معكم الملوي اللي درت، يعني وجدته للعيد ان شاء الله، درته نهار قبل. كما كتشوفوا المشاهدين ديالي الطريقة ديالي راه سهلة وبسيطة، راه déjà كنت شاركته معكم وقلت علاش ما نعاودش يعني نشاركو معكم، حيتاش الفيديوهات كيهبطوا لتحت وما كتشوفوهمش. وفي يعني في رمضان كيكون شوية الضغط، بنادم كيكون مشغول في كوزينه والشقه وكلشي والصلاة وقراءة القران، يعني ما كتشاهدوش الفيديوهات، وقلت نشارك معكم ثاني مرة. المهم كما كتشوفوا راه كنطويو المسمنه عادية، ومن بعد كنطويوها عاوتاني على جوج، وكنخليوها حتى ترتاح واحد شوية، عاد كنهزو كنطلقوها، كنعاودو نطلقوها واحد شوية، غير واحد شوية. كنديروا المهم عندي هنايا خلطت السميد والفينو وشوية طحين بيض واحد شوية، صافي. هادشي اللي خلطتهم مع بعضياتهم، ثلاثة ديال المكونات خلطتهم وكنرشهم على الملوي ديالي، صافي. وكنبقى كنلوي كما كتشوفوا، يعني نخليوه مرخي ما نزيروهش. المهم ما تديوش على تصوير الكاميرا، يعني التليفون كيتهز، حيتاش ادم ديالي اللي كيصورني وصافي، وقبلوا على التصوير وصافي. الله يجازيكم بالخير. صافي كنخليوه فحال هيدا وكنخليوه حتى كيرتاح كما كتشوفوا يعني في الصورة، كنخليوهم حتى كيرتاحوا، وعاد كنديروا ليهم يعني كنجمعوهم. المهم تابعوا الفيديو حتى الاخر. عندي هنايا الزبدة مذوبه، خلطت معها شوية نتاع الزيت، صافي. كندهن المسمنه ديالي بحال هيدا كما كتشوفوا، كندوز عليها كامل، يعني كنطلق بالزيت البيضة وكندير الزبدة، عاد كندير داك السميد والفينو اللي خلطت مع الطحين، صافي. كنطوي المسمنه عادية المشاهدين ديالي. المهم راه اسهل ما كاين وصافي بحال هيدا. كنعاود كنرش عاود في الوسط كما كتشوفوا، وكنعاود كنطوي بحال هيدا وكنخليهم يرتاحوا، صافي بحال هيدا. المهم انا الطحين درت شوية نتاع البيض يعني للفرص، ودرت هذاك نتاع القمح اللي فيه النخاله، حيتاش انا دائما كنخلط الطحين باش كيجيو هشاش. المهم كما كتشوفوا حتى كنخليوهم يرتاحوا، كنبداو من الاولى وكنمشيو معاهم بحال هيدا المشاهدين ديالي، وكيجيو ساهلين. المهم كما قلت لكم العجينة درت فيها الطحين ابيض والطحين ديال القمح اللي فيه النخاله، وشوية د الخميره د الخبز شوية وصافي، حيتاش كندير انا الخميره ديال الحلوات كانت تسالات ليا، ودرت شوية نتاع الخميره د الخبز والملح، صافي. هادشي اللي كندير فيه. والماء جمعتهم بالماء دافين، يعني عجنتهم بالماء دافين، صافي. كنستمر فحال هيدا وكنغطيهم بلاستيكه، كنخليهم يرتاحوا شوية، عاد كنطيبهم كما كتشوفوا. دابا بديت في الطياب، هانتوما المشاهدين ديالي كيجيو ما شاء الله، وكيجيو هشاش هشاش تبارك الله، اللهم بارك. وصافي يعني كنطلقوهم غير واحد شوية، ماشي بزاف زعما باش ما يخرجوش رقاقين عاود، صافي. كنستمر هيداك حتى كنسالي الكمية اللي عندي. ادم ديالي غير كيحرك التليفون، غير سمحوا لي على هذا التصوير. بعض المرات كيعملها لي عمدا، ماشي زعما ما كيعرفش يشد ولا ما كيعرفش يصور، كيديرها لي عمدا وصافي كيحرك التليفون هيداك. ايوا لا اله الا الله وصافي. والله الا لحد الان كنقول نشري ديك الاخر ديال التليفون اللي كيحطوا ليا التليفون، باقي ما شريتهاش. ايوا حتى يكتب ان شاء الله ونشريوها. صافي كنستمروا هيدا. المهم ما كنخليوهاش حتى طيب مزيان من تحت، كنقلبوها وكيجيو منفخين ما شاء الله، وكما قلت لكم بالطحين ديال القمح كيجيو غزالين هشاشين، يعني كيذوبوا في الفم كما كيقولوا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الطريقة ديالي وتجربوها. وما تنساونيش المشاهدين ديالي بال like وال commentaire، الله يجازيكم بالخير. صافي هنايا المشاهدين ديالي وجدت واحد الكيكه العيد ان شاء الله، وجدتها في الليل، يعني في العشية كما كتشوفوا. وجدت كلشي قبل العيد، حيت نهار العيد راكم عارفه الوقت ما كتكونش، الا بنادم كيمشي كيصلي كيصلي صلاة العيد وكيجي كيحضر. صافي المهم عندي هنايا 4 نتاع البيضات متوسطين، ما كبارينش بزاف، صغارين. وعندي هنايا الطحين نتاع الفورس، وعندي 2 الخمارات نتاع الخميره الحلوة ديال 7 غرام، وعندي vanille وحده. عندي هنايا شوية، المهم الكاس نتاع الزيت مع مرشي، وحتى السكر كذلك، اللي بغى يزيد الحلاوة يزيد. وعندي هنايا الكاس نتاع الحليب درت فيه معلقه نتاع القهوة السريعة الذوبان او ليسكافي هي هذيك. وعندي هنايا الكاكاو، وعندي هنايا اللوز والقرقاع والزبيب المهم قطعتهم ستيتوين باش غادي نزوق به الكيكه ديالي. وعندي هنايا الخل غادي نعمل واحد شوية في الاخر. صافي داك السكر ضروري نغربل، يعني كنغربلو حيتاش كيكون فيه دوك الحبيبات الغلاض، ما كيعجبنيش نعملوهم كنحيدهم. صافي نتوما الا بغيتو ديروا كلشي يعني على حسب السكر، كيكون بعض السكر كيجي غليظ بعض منه. صافي ودرت شوية نتاع الملح، يعني قبصه الملح ما نساوهاش. صافي كنبقى كنطرب هاد البيض مزيان حتى يولي مضاعف وبيض كما كتشوفوا. وديك الساعة نبقاو نزيدو الزيت شوية بشوية، الزيت المهم شوية بشوية من الاحسن، ما نديروهاش دفعه واحدة. المهم هاد الكيكه درتها غير في واحد ال moule صغير، يعني كيهز غير 3 البيضات الا كانوا كبار، اولا 4 الا كانوا صغار. كندير فيه 4 الا كانوا صغار، ولا 3 يكونوا كبار. درت فيه 4 حيتاش صغارين. وصافي كنكبو الزيت وكنطربو البيض مزيان مع الزيت والسكر وكلشي. صافي دابا غادي نبقى نضيف الطحين شوية بشوية بالتدريج باش ما تجيناش عاود قاصحة، حتى كنشوفوها هي هذيك. صافي كنوقفو، ما خصهاش تكون جارية، خصها تكون يعني normal وصافي، ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش جارية. المهم هنايا درت داك الكاكاو، غربلت داك الكاكاو ضروري كيكون فيه الحبيبات حتى هو. المهم على حسب الكاكاو شحال ما بغيتو ديروا نتوما، يعني تجيكم مجهده بزاف كحلة ولا بغيتو تجيكم خفيفة قهويه، يعني اللي بغيتو ديروا نتوما. المهم انا جاتني مجهده، درت شي معلقه ونص وقيله، جاتني مجهده شوية. ايوا نتوما ديروا ليها كما بغيتو، المهم على حسب كيف كتعجبكم. والمهم المشاهدين ديالي راه ما كنحطش بزاف كما قلت لكم، الخاطر والو باش نمونتي، واخا كنصور شي حاجة بعض المرات والله الا كنقول الادم ديالي اجي صور، كيصور ولا هو براسو كيقول لي ماما اجي نصورو، كيصور، كنقول يلا هو صور، ولكن باش نمونتي شكون غادي يمونتي؟ لا اله الا الله وصافي. حتى الهضرة دابا كنعكزو نهضرو. ايوا المهم بعد ما درت كلشي الكيكه ديالي وكملت، دابا غادي ندير. يعني غنكبو هنايا. عندي هنا ال moule هذا اللي كنوريكم، كيجي طويل ومهم صغير ماشي كبير بزاف. صافي كنكبو الكيكه ديالنا، كنهزو يعني الفوقي باش يخرج من هذاك الهواء. صافي بحال هيدا المشاهدين ديالي كنكبو كلشي الطحين، يعني الخليط ديالنا في ال moule، ومن بعد غادي نزوقوه. المهم كنضربو شوية هيدا ال moule باش يخرج داك الهواء اللي فيه، وكنزوقو بداك الكركاع واللوز والزبيب اللي قلت لكم، كنقطعو ستيتو. المهم الخليط ما خصوش يجي كما قلت لكم جاري، باش ديك المكسرات ما يهبطوش لتحت، والكيكه ديالنا عاود تجي واقفة وتجي زوينة. المهم راه جات غزاله ما شاء الله، دابا تشوفوها في الاخر. نتمنى تعجبكم الطريقة ديالي، وخصوصا المبتدئات اللي بغات تجرب. ال moule صغير يعني ما كيديش البيض بزاف، وفي نفس الوقت كتجي غزاله وما كتحتاجش يعني تزوقيها، غير بهاد المكسرات بارك عليها كتجي ما شاء الله، كتجي فنه. بارطاجيو الفيديو ديالي المشاهدين ديالي، الله يجازيكم بالخير، وخليوا لي شي تعليق الله يكثر خيركم. المهم هانتوما هذه هي الطبلة ديالي ديال العيد المشاهدين ديالي، كما كتشوفوا طبله بسيطة. المهم الحلوة راه ما درتش هذا العام كما قلت لكم، عيانه شوية، ربي اللي عالم بيا. راه دوزت رمضان الحمد لله والشكر لله، صمت كامل، ولكن يعني تعذبت شوية، ولكن الحمد لله. هذه هي الكيكه اللي صاوبت معاكم، راه كنوريكم كيف جات، ما زوقتها ما حتى حاجة، راه زوقات راسها براسها غير بدوك المكسرات. المهم الحلوة كما قلت لكم غير شريتو صافي. وديك الكيكه اللي كتبان لكم راه كيكة باردة، درتها ولكن ما صورتهاش الصراحة كما قلت لكم، ما كاين لي يصورني، صافي عجزت وما صورتهاش وما درتش ليها شي زواقه، حيت كنت عييت الصراحة، درتها في الليل كنت عييت بزاف مع ديك الكيكه اللي وجدت والملوي وداكشي، صافي عييت يعني وجدت داكشي نهار قبل العيد. صافي درتها في النبيره وكما كتشوفوا. المهم واخا هيداك جات غزاله، درتها على حسب ولدي كتعجبو بزاف، قال لي ديرها ليا ماما، وشريت شوية د المكسرات كما كتشوفوا. هرسنا البيض اللي كتب الله، الملوي اللي شاركت معاكم ها هو كيف خرج. المهم اللي كتب الله وصافي. ادم ديالي قال لي انا نقطع ماما الكيكه ايوا كان بدا كيقطع، ولكن داك الموس ما كيقطعش مزيان. المهم هانتوما كيف جات المشاهدين ديالي، راه جات روعه ما شاء الله، وهشيشه هشيشه. المهم وحتى الكيكه اللي قلت لكم درتها بكيكس ماريا و crème fraîche، وزوقتها بالشكلاط من الفوق، الشكلاط الكحل. المهم هذا هو يعني هذه هي الطبلة ديالنا ديال العيد، وعيدكم مبارك ان شاء الله، تعيدوا وتعاودوا. وهذا هو الغدا ديالنا ان شاء الله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. عندي درت هنايا غير شوية د اللحم مع الجلبانه واللوبيه، وقليت البطاطا وخيزو والبيض سلقته في الماء. صافي هادشي. كان عندي شوية د المشماش، كان صحابلي باقي عندي البرقوق ساعة كانت تاله، ما رديتش البال ما جبتوش، كان عندي غير هاد المشماش صافي عملته. صافي الشلاضه عادية. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.